الو، شلونكم شباب؟ شخباركم شلونكم؟ اليوم عندنا فيديو ماينكرافت من قناة بوبجي موبايل. باي شباب، ظلوا ويانا لنهاية الفيديو، واذا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. طبعا باوع بذا ندور لنا على مساحة حلوة ومكان حلو نسوي بيه بيت. باي شباب، نفتر لنا شوية فرة هون من هون بهاي الشجرة، والله حلوة شباب. با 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 شباب، مسوينا؟ لا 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 لا، هذا بيت. ايه هذا مو، لا يا معودين، واحد مسوي شجرة ازبالة بيه. بابا هاي هم وحدة. با شباب، هاي كرويتة، هاي البيدي. هذا بيت، هذا بيت، هذا البيت الأصلي. هسه نعدله البيت. هذا راعي أكبر، مبين راعي حشاكم. باو شباب، نجي شو نسوي؟ نجي على هاي، نخلي له باب حلوة. هاي الباب مثلا ركب لها، وال door هاي نكسرها. شو نسوي بيها بعد؟ ما نحتاجها، ما نحتاجها. هاي هسه نخلي له طابوقة مثل الطابوقات بناتها، وهنا نجيب النبات فد هاي، خليها هيج. هسه صار بيت كامل حلو. هسه صار الدكة مو هيج، الدكة نعدلها. هو اصلا البيت حلو بس الدكة ما نكسرها الدكة لان ما عجبتني بصراحة. يعني كويت هاي ماكو تحت شباب حلو، يعني نسوي له درجة على هاي شباب. واو، على هاي نسوي له درجة، خلي له في الدرج طويل. نجي شباب نجيب لنا طابوقة هون، طابوقة هون، طابوقة هون، طابوقة هون. لا، بس طابوقة واحدة، وتجي من لا تصعد له، تجي توقف ليش بقى شباب؟ حاولوا يصعدوا، حاولوا. هاي ليش؟ فوق هاي شاها شاها شباب، صعد وتفوت. هاي تكسرت، نخلي له جامعة حلوة معدلة، جامعة خليها في جامعة أصلية حلو. هاي هم جامعة، جامعة فد حلوة. وهاي لا لا، هاي فج بقى شباب، صار مرتب وحلو. وإن شاء الله أصور لكم حلقة ثانية مهم مرتب وشوي أعدل بيه. وهسه لا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. يلا باي باي، باي باي.